لو سمحتي لفي لعندي شوي. okay بس رجعي شوي، بس نزلي ايديك. فيك ترفعي ايدك؟ خلي ايدك لتحت، هي لتحت، لا relax relax. عفوا. okay okay مو مشكلة، بس يعني دقيقتين ما رح طول. okay؟ ايه ميديا؟ هيدا شيء over، كثير over. كلوديا شيفر ما قدرت تعمل هيك بجلسة الياس. ايه الله يرحم ايامك يا كلوديا.